سبحان من عنت الوجوه لوجهه وله سجود أوجه وجباه. سل عنه ذرات الوجود فإنها تدعوه معبودا لها رباه. ما كان يعبد من إله غيره والكل تحت القهر وهو الإله. أبدى بمحكم صنعه من نطفة بشرا سويا جل من سواه. وبنى السماوات العلى والعرش والكرسي ثم على الجميع علاه. ودحى بساط الأرض فرشا مثبتا بالراسيات وبالنبات حلاه.